فاكر لعبة التعبان القديمة؟ تعالى خليك تعملها من الصفر بنفسك. بجد اللعبة دي مش هتاخد منك وقت وهتعملها في وقت قليل جدا. كل الشخصيات اللي استخدمتها في اللعبة هسيب لك الصور بتاعتها في الديسكريبشن. اعمل لايكك الجميل وخد سفينتك وتعالى ورايا. حاجة رحت ابرمج حركة التعبان، بس قبل ما اعمل ده عملت فاريبل اسمه سكور زي ما انتم شايفين كده، وده عشان السكور اللي اي حد هيجيبه. وكمان هعمل فاريبل هسميه ويت، او الانتظار للسنيك هينتظر كل مرة عشان يتحرك. ده حاجة طبعا لازم تكون موجودة. بعدها عشان ابرمج الحركة بتاعته قلت له وين جرين فلاج كليك، يعني اول ما البتاع الاخضر يتضغط إيه اللي هيحصل بقى؟ جو تو هو يعني الاحداثيات دي. بس انا بدل ما اعملها هنا 30 وصفر هعملها الاكس سالب 30، اغيرهم واخليهم الاكس سالب 30 واخلي الواي هي اللي صفر مش العكس. تمام، هنغيرهم ونخليهم بالشكل ده. كنت بتلخبط بس مش اكتر. وبعدها هنروح هنعمل ايه بقى؟ هنقول له بوينت ان دايركشن 90 عشان اول ما يبدأ يكون الدايركشن بتاعه كام؟ 90. وبعدها قلت له set my variable to صفر وset my variable to صفر، وخلي الفاريبلز على السكور والويت عشان اول ما نبدأ يبقوا بقيمة صفر. وبقى طبعا هجيب له اللي هو البلوك اللي اسمه forever يعني للأبد، عشان في حاجات عايزها تكرر للأبد. وجبت له if condition وهقول له if touching الإدج طبعا ايه اللي هو لازم يستوب all. انت شايف كده if touching edge، وهنروح نجيب كلمة stop all عشان يوقف كل حاجة. وبعدها أقول له نروح للموشن ونقول move 5 steps، بدل مش هنخليها ايه 10 هنخليها 5. هنقول له move 5 steps عشان عايزين نتحرك 5 steps للأبد. وبعدها create clone of my self. كده احنا برمجنا الحركة بتاعته. بس لما جيت اجرب الحركة بتاعته لقيت ان هي طبعا محتاجة تظبيطات كتير عشان تطلع مظبوطة. دخلت بقى عشان اظبط طبعا الحاجات. قمت الاول رايح على السبرايت بتاعتي عشان اضيف لها البادي بتاعها. بدل ما ادخل هنا لا، انا هدخل على الابلودز اللي عندي على الجهاز واختار طبعا من هناك صورة عشان اخدها واحطها تبقى البادي بتاعه هو شخصيا، ما تبقاش اي حاجة كده. وطبعا يعني لقيت الصورة اهي، هي الصورة اللي هي تبقى اللي هي الكرة الزرقاء دي، هي دي هنختارها بقى. وكده بقى معانا بادي. وهنسمي البادي بتاعنا طبعا، هنروح على الحتة بتاعت النيم بتاعته وهنسميه بدل ما يبقى اسمه أرقام كده هنسميه اسمه بادي زي ما انتم شايفين كده. بعد ما سميناه طبعا بقى هنبرمج اللي هو الكود بتاع السنيك نفسه. فنروح ونقول when I start as a clone، يعني أول ما أنا أبدأ وأنا كلون من نفسي إيه اللي هيحصل بقى؟ تعالى نشوف اللي هيحصل. نقول له نيكست كاستيوم عشان يجيب الشخصية اللي بعدها. تمام. تمام. وبعدها هنقول له wait 1 second، بس مش هنويت 1 second، هنويت الويت يعني هنويت الفاريبل بتاعنا، هنشوف الفاريبل بتاعنا قيمته بقد ايه وهننتظر المدة دي. زي ما انتم شايفين دلوقتي عندنا جسم بس هيفضل يكبر كده مش هينفع. هنقول له delete this clone، فكده احنا نقدر نتحرك من غير ما نزيد. فبص بقى لما جينا نجربها كده اشتغلت صح. بس كده. كنت حاسس ان انا ناسي حاجه لغايه ما افتكرت ان انا نسيت ابرمج الحركه. على طول قمت داخل على سكراتش عشان طبعا اعمل الحركه. قمت رايح على الايفنتس، رحت على الايفنتس قمت جايب اللي هو وينز اللي هو وينز سبيس كيس بريست ده، وجبت منه 4. طبعا بعد ما جبنا الأربعة بدأت إن أنا أوزعهم كده عشان يعني ما تبقاش الحاجات متداخلة مع بعضها. وبرضو كنت عايز أجيب بوينت ان دايركشنز، فجيب طبعا 4 برضو بوينت ان دايركشن. جبت لل... اللي هو الأرو اللي هيبقى يمين جبت له بوينت ان دايركشن 90، والشمال هيبقى سالب 90 طبعا. وهنجيب للفوق هيبقى صفر. طبعا هنجيب البوينت دايركشن ده ونكتب هنا صفر عشان يتحرك لفوق. والبوينت ان دايركشن الاخير هيبقى ب180 عشان هو هيتحرك لتحت. تمام. وهنبدأ بقى نخصص الزرارات، يعني نخصص الأسهم. نخلي ده داون طبعا، ونخلي اللي هو اللي جنبه نخلي ده كده هنخليه ايه؟ هنخليه ليفت. وبرده اللي هو اللي فوق لا اللي تحت قصدي هنخليه ايه؟ اب. وده هنخليه رايت. كده احنا طبعا برمجنا الاتجاهات كلها ونقدر دلوقتي نتحرك بشكل طبيعي جدا ومفيش اي مشكله. دلوقتي طبعا كان الوقت اللي انا المفروض ابرمج فيه التفاحه. دخلت طبعا بقى على سكراتش عشان اجيب الشخصيه بتاعه التفاحه.
رحت عشان اجيبها من الابلودز اللي عندي على الجهاز، ان هي طبعا هتكون موجودة على الجهاز. فرحت واخترت الايمجز، وبدأت ان انا ادور على التفاحة اشوف انا كنت حاططها فين، لان الصور طبعا موجودة كتير جدا، ومش عارفة مش هتيجي ليه، بس هتيجي ان شاء الله. دي فين؟ دي فين يا تفاحة؟ تفاحة فين؟ تفاحة فين؟ اهي لقينا التفاحة. وبقى خلاص هنختار التفاحة، طبعا لازم نصغر حجمها، مش هينفع يبقى حجمها بالحجم ده. هنخلي السايز بتاعها 10 بس. تمام. يعني كده التفاحة بتاعتنا هيبقى السايز بتاعها 10، مش كل الحجم ده عشان متبقاش كبيرة أوي، هتبقى بالصور ده بس كده. وطبعا هنسمي التفاحة، هنخليها طبعا اسمها أبل. وبرضه هندخل على الكاستيومز بتاعتها أو الكاستمز بتاعتها يعني، عشان نسميها برضه أبل. مينفعش تبقى بالاسم ده، عشان نعرف ان احنا نعرف احنا بنتعامل مع انهي كاركتر بالظبط. تمام. بعد ما نسميها ابل، هنروح على الكود بتاعها ونبدأ ان احنا نعمل الكود. وهنروح على الايفنتس ونقول وين جرين فلاج كليكد. هنقول نروح الموشن ونجيب جو تو عشان نتحرك لمكان معين. وبعدها نجيب من الاوبريتورز بيك راندوم اكس وواي، ده بيخلينا يختار لنا مكان عشوائي من حتة لحتة. فالاكس بتاعتي هتساوي من -50، قصدي من -150 ل150، في الحدود ما بين اكس واكس. والواي بتاعتي هتساوي من -200 ل200، يعني التفاحة هتنشأ أو هترسبن ما بين الحدود دي. تمام. كده طبعا نغيرها نخليها 200. وبعدها هنقول له ايه؟ هنقول له هنجيب اللي هي forever عشان في حاجات عايزة تتكرر بشكل دائم، و if condition عشان الشروط. وبعدها نجيب تاتشنج وهنخلي التاتشنج بتاعتنا هتكون سنيك، عشان اول ما نلمس ايه السنيك. ايه اللي هيحصل بقى لما نلمس السنيك؟ برضو نروح لنفس الاحداث اللي احنا رحنا له في الاول، نجيب جوتو وبيك راندوم وبيك راندوم تانية، ونخلي اللي هو الاكس بتاعنا يبقى من -150 ل150، وهنخلي الواي بتاعتنا من -200 ل200، عشان نبقى نتحرك في نفس الاحداث اللي هي في نفس الاحداثيات اللي هي جت منها اصلا، ما تبقاش في حاجة متغيرة، ما ترسبنليش بره الماب مثلا. هل ده ينفع؟ طبعا ما ينفعش، لازم تكون كل الإحداثيات بتاعتها مظبوطة. بعدها نروح نقول إيه؟ طبعا تشينج ده باي صفر، باي واحد، وتشينج ده باي واحد. تمام. كده ده نخليه اللي هو 5 من 100. وكده لما تتعمل هنلاقيها شغالة. تمام. كده احنا عملنا الحركة بتاعتها. بس طبعا احنا غلطنا غلط فادح طبعا. والغلط اللي احنا عملناه ان احنا مخصصناش الفاريبلز بتاعتنا. فطبعا هو هنا ما كانش بيطول لما بناكل التفاحة، فهنخصص الفاريبلز ونخلي ده سكور، واللي تحته هيبقى ويت. وطبعا لو جينا نجرب بقى، ولو جينا لمسنا التفاحة هنلاقي ان هو بيطول، بص طول شوية صغيرين وبعدها طول شوية صغيرين، بدأ ان هو يطول، وكده نكون حلينا المشكلة دي بأسهل طريقة حرفيا. دلوقتي طبعا لازم نحط الباك جراوند بتاعتنا، لان الباك جراوند يعني لما نحطها طبعا هي اللي هتدي شكل اللعبة الحلو اللي احنا كنا بنلعبه. فهنختار الباك جراوند طبعا من هنا ونعمل لها اد. وكده نكون عملنا الباك جراوند بتاعتنا وشكل اللعبة بقى طبيعي جدا. ولما نيجي نلعبها كده بص يعني، اظن ان هي دي حرفيا اللعبة اللي احنا كنا بنلعبها بالظبط من واحنا اصغر بكتير من كده، كنا طبعا كلنا مستمتعين بيها. ولسه مكمل معانا لغاية هنا، متنساش تعمل اشتراك ولايك وسلام.